على راديو 6 FM، الكلمة ليك. السبت 18 جانفي 2014 على الراديو number 1، راديو 6 97.2 FM. اهلا وسهلا و welcome اللي يسمعوا فينا الكل في rendez-vous جديد في برنامج ستار 6. معاكم ازر الزوالي من قدام الميكرو، côté اخراج منصف المرايحي. اليوم في برنامج ستار 6 باش يكون معايا زوز ضيوف تبارك الله. على يدي اليسار نلقاو styliste modéliste التونسي المعروف صالح بركه، مرحبا بك. يعيشك وبيك، مرحبا بكم كل. نلقاو زاد على يد اليمين الفنان الشاب فادي فتحي، مرحبا بك. مرحبا يزر، مرحبا بخويا صالح، ومرحبا بالناس تسمع فينا الكل. OK، من هكاكم عرفتوا شكون الضيوف اللي خلطوا علينا توا. انتم تسمعوا فيا في programme ستار 6، تنجموا زاد تسمعونا على ال site نتاعنا www.radio6tunis.net، وتنجموا تكتبوا لنا les commentaires نتاعكم انتم جماعة الفيسبوك اللول وال MDR و j'aime، تتبعونا وتكتبونا على ال page officielle نتاعنا راديو 6 تونس 97.2 FM. اي سيدي سي صالح، اللي ما يعرفش صالح بركة كيفاش نجموا نعرفوهم به؟ والله bon، معروف بال mode اكثر حاجه. صالح بركة شنو نعرف؟ من اكبر مصممين الازياء اللي عندنا في تونس. مصمم ازياء تونسي، je suis chorégraphe aussi، فنان. فنان فنان. déjà احنا قاعدين نغزروا تو حتى في ال style نتاعك وال fashion اللي ديما عامله معنا، حتى كي يظهر صالح بركة معانا نشوفوه حتى في النهار في السير الايام ديما نحسوا عنده هكا اللمسة السحريه نتاع صالح بركه. بالطبع. اسمح لها كلمة اللمسة السحريه. اللمسة السحريه. مش normal، راني نعرف. نمشي معاك الشاب الفنان الشاب فادي فتحي، مرحبا بيك. مرحبا مرحبا. للناس اللي ما تعرفش فادي فتحي شنو نجموا نقولوا، خاصة انت بادي جديد في بداية الطريق؟ نقولوا لهم انا مطرب شاب تونسي bien sûr، عمري 18 سنه. بديت 9 سنين قريت موسيقى كالناس الكل معني bon. لا، هذا الكل باش نحكيو به، يعني اعطينا فادي فتحي مطرب شاب. مطرب شاب. وخرجت dernièrement من برنامج انت ستار على قناة حنبعل. تاع saison 1 من قناة حنبعل. خلينا نرجع لك اللي كنت صالح بركه، وكا السؤال الكلاسيكي فك البرامج، تحبوا ولا ما تحبوش؟ ايش جديد؟ en fait كيفاش بديت؟ بديت كعرض ازياء déjà، بديت كمانكان، ومن ال mannequinat ما طالتش بيا الحكاية برشا، قعدت عملت une carrière نتاع 7 ans. بعديك وليت je m'intéresse à tout ce qui est coulisses، organisation وللحوايج spécialement، يعني اكثر حاجه. يعني قداش عندك تو في ال domaine نتاع ال fashion هذا؟ قداش من عام ما بين حتى انت مانكان وانت تو styliste modéliste؟ مانيش نقول لك قداش من عام، باش نقول لك بديت عام 90 ملي عمري 15 سنه. تبارك الله، معناها تجربه حلوة برشا. وخاصة في عام 90 مازال الميدان هذاك ماهوش واخذ. ما كانش ماخذ حظه، ما كانت عنده العباد عندها عليها فكرة اخرى. الفكرة الاخرى جينا هاشي، خلينا نحكيو على الفكرة الاخرى تو في عام 90. ما نحكيوش تو في 2014، الموضوع تحسن، ولكن باش نحكيو صحيح تحسن بايجابياته وسلبياته الميدان هذا اللي هو اليوم من الميادين عرض الازياء لازمنا نحكيو عليهم. بالطبيعه. لانه بداو يمشيو عندنا بطريقة كبيرة برشا في العوام الاخرى، ولكن خرجوا des points positifs و des points négatifs. خلينا نرجع معاك العام 90. اول ما خرجت انت قلت déjà كانت النظرة مختلفه. النظرة مختلفه، كيفاش كانت النظرة؟ ها باش نحكي لك حاجه، انا عائلتي واصحابي القراب يعني ما كانوش يعرفوها الحكاية ذي برشا، يعني c'est un domaine absurde، ماهوش كيما مغني ولا joueur تاع كورة ولا، فهمت؟ يعني ديما تقعد حاجة غامضه، حاجة bizarre شويه. جديدة علينا. جديده، voilà، حاجة جديدة exactement. اي فادي، تنجم تشاركنا. تو باش تقول لي. نتصور عندنا des points communs في ال carrière نتاعنا، donc voilà، حاجة جديده، ما كانش عندنا الاعلام على ال domaine هذايا، donc mannequin كانت حاجة تحسها زايده، علاش مانكان زايده؟ حاجه. خلينا نزيد انا قدم بيك قدام، ما تحسش قبل كانوا يغزروا للعارضة الازياء، العارضه، خلينا نحكيو على العارضة تو، اللي هي فتاة هكا ممكن نقولوا احنا ياسر هكا ماشية مع الميدان، يعني يقولوا احنا فتاة عندها esprit large اكثر من اللازم. متبرجه. الله، اسمع كلمة متبرجه. متبرجه، اي، ما هو صحيح. من حزب اربعه. العقلية دي موجوده. والشيء وعارض الازياء كانه معناها زعما نقولوا احنا ليه احنا رجالنا راجل ما كيفاش يبدا عارض ازياء. هو هذا نقول لك علاش، خاطر c'est un domaine de finesse، c'est un domaine. domaine de femme، c'est un domaine اللي العبد يتلهى بروحه برشا اكثر من اللازم، soit physique ولا حتى moral. يعني تولي حتى تقف برشا قدام المرايه، مش عادي بالنسبة للوليد ولا البنيه، تضيع وقت، فهمت؟ باش تمشي شعرك، تغسل وجهك وتخرج، alors que هذا نحكيو على عام 90، خاطر تو بعد نقول لك تو كيفاش ولات الحكايه. اي، انا تو نحن في عام 90. في عام 90 احنا تو. فهمت؟ donc كانت العقلية حاجة تافهه، حاجة زايده. قبل كنت كي نقول ماشي عندي formation ولا répétition ولا حاجه، يعني شوية فما تولي شوية tension، مش كان تمشي تقرا خير، فهمت؟ خير من اللي قاعد تعمل فيه، فهمت؟ mais quand même بشوية بشوية تطورت، وتنجم تسالني كيفاش تطورت خاطر باش نسالك هذايا من بعد، اما juste حبيت نعرف partie الاولى. اما قبل ما نسالك كيفاش تطورت، اليوم داركم وعائلتك وال entourage نتاعك بعد ما من الاول كانوا ممكن رافضين هالميدان هذا، كي يشوفوا اليوم صالح بركة عمل اسم. لا، افتخار. ما ننكروش صالح بركة تو في تونس عامل اسم، وممكن مشكل حتى في تونس، يعني صار برشا ناس عندك علاقات لبرا. اليوم ايش يقولوا لك داركم بعد؟ لا، توا vraiment يعني y a une reconnaissance، y a une reconnaissance و فما une fierté vraiment، فما يعني فرحانين بال parcours اللي عملته، خاطر à certain moment فما عملت choix ما بين قرايتي يعني الحاجة اللي نحبها وما بين قرايتي. باش نكملوا نحكيو معاك، خلينا نمشي تو نحكيو شوية مع فادي فتحي. وصلنا. قلت لي بديت، اعطيني كيفاش بديت. بديت à l'âge de 9، وقتها مدام ألفة البرهومي، هي استاذتي كانت في الكونسرفتوار، نوجه لها تحيه، سمعتني وقالت لبابا معناها اذا يلزم يدخل الكونسيرفاتوار، يصقل، عنده موهبه، شو في موهبة معناها عنده. قالت له موهبة جاية قاعدة تطلع. voilà، قالت له يدخل يصقلها في bien sûr لازمك تتكون تكوين اكاديمي. دخلت الكونسيرفاتوار، قريت، وصلت niveau diplôme موسيقى، و معناها خذت تجربه معناها تاع عزف كمانجا، وبعديك مشيت عود. قاعد تشوف صالح، هنا نحسه في ال cas العكس، يعني هوني عائلة فادي كانت مشجعته déjà. خلينا نسلموا على ابوه اللي معنا في الاستوديو اليوم، و déjà ديما معاه موجود. هذا يوريك انه معناه العائلة هي اللي تشجع في فادي. يعني ممكن قبل كانت العائلات ترفض الحكاية هذه، كي ولدها يطلع في الفن ولا في الكورة ولا يقول لك فاش، ولا في التمثيل، يقول لك فاش قاعد تعمل، زاد قرايتك يا ولدي. كان عندنا obsession ديما القراية في الثقافة نتاعنا نحن en général، القراية هي اللي توصلك لكل شيء. لا، وانا نحب نسال هنا صالح، نقول له كنت نجم توفق معنا بيناتهم، بين القراية وال choix؟ كنت، خاطر كان un but، حاجة تحبها، كي حاجة تحبها تولي توافق. يمكن هي يمكن مش كيفنا نحن، يمكن تاخذ اكثر وقت. انت فين مشيت عملت الدراسة هذيك و spécialité نتاعك؟ انا نقرا على روحي معناها normal، déjà سنة bac lettres، معناها مواصل قرايتي مريقل، موظف فيها، و même temps عندي الموزيكا، معناها أنا نمشي نبرف، نمشي كنت قبل معناها في تلزه، ونجمت نوفق معناها بيناتنا، ولات حاجة معناها عادية. تخمم فادي باش تخدم في الزوز ولا فما اكيد باش تسد ميدان واحد؟ اذا كان باش نولي معناها في اذا كان بلغتنا حلت معاك في الفن. ولا اذا حلت معايا معناها اللي انا نطمح وان شاء الله اكثر، عايش، donc نتوجه فن، خاطر وقت ما عادش تلقى وقت باش تعمل حاجة اخرى. واذا كان معناها ما مشيتش، وانت تشوف تويكا في تونس ما شيء ما شجعش، فهمت؟ ولات صعيبة شويه. باهي، حضر لي روحك، ما نحن باش نخرجوا juste هكا pause صغيرة مع ال musique، وحضر لي بعد تسمع صوتك والناس تسمع فينا الكل، خلي يعرفوا صوت فادي فتحي. ان شاء الله. انتم اللي تسمعوا فينا راهو مازلنا قاعدين في programme ستار 6، ومعنا الفنان الشاب فادي فتحي و styliste modéliste صالح بركه. ما تبدلوش ال fréquence، هنا راجعين. يا غلا ما عنديش باقي ما سويت، انت ملكت الروح الاول وتالي. يا غلا ما عنديش باقي ما سويت، انت ملكت الروح الاول وتالي. يا غلا ما عنديش باقي ما سويت، انت ملكت الروح الاول وتالي. طيبك يشاغبني اذا مرة صديت، وكل جمالك في حياتك بدالي. يا غلا ما عنديش باقي ما سويت، انت ملكت الروح الاول وتالي. طيفك يشاغبني اذا مرة صديت، وكل مالك في حياتك بدالي. يا غلا. خيالي ساكن وسط قلبي، وانا مثلك اغليت وغيرك حياتي لا ما يطري في بالي. انا حبيبي كل ما رحت وجيت احرم عليك طيفتي فارق خيالي ساكن وسط قلبي، ولا مثلك اغليت وغيرك حياتي لا ما يطري في بالي. يا غلا ما عندي شباكي ما سويت، انت ملكت الروح الاول وتاني، طيبك يشاغبني اذا مرة صفيت، ويقول مالك في حياتك بدالي. يا غلا ما عنديش باقي ما سويت انت، ملكت الروح الاول وتاني، احلى صباح قدامي بشوفك امسيت، تحلى ايامي وكل الليالي قدامك حبيبي في حياتي تهنيت، وكل الهنا كله اشوفك قبالي. احلى صباحي دامي بشوفك امسيت، تحلى ايامي وكل الليالي دامك حبيبي في حياتي تهنيت، وكل الهنا كله اشوفك قبالي. يا غلا ما عندي شباكي ما سويت، انت ملكت الروح الاول وتاني، طيبك يشاغبني اذا مرة صديت، ويقول مالك في حياتك بدالي. يا غلا ستار 6 على راديو 6. رجعنا في programme ستار 6 على 97.2 FM، ومعايا الفنان الشاب فادي فتحي و styliste صالح بركه. كنت قبيله فادي قبل ما كانوا نحكيو على كيفاش حكيت لي كيفاش بديت والجو هذا الكل. تو نحب نسمعك هكا في حويجه مزيانه، الناس اللي هكا يحبوا يتعرفوا على صوت فادي فتحي. OK، وبما اني انا مغروم ياسر بسي شكري بوزيين، فنان احنا نقدموا تحيه زاد الفنان شكري بوزيين التونسي. نقولوا له اللي هو حاجه من النجاحات. نقولوا قالوا كلام ياسر كلام، قالوا عليكي ضايع، قالوا عليكي ضايع، ياسر كلام جرح كلام، قالوا عليكي بايع، قالوا عليكي بايع، كذبوا عليك يا لله وانتي دليلي، بعت الكلام بكل اخترتك خليلي، بعت الكلام بكله خليكي مثلي بايعة، وخلي يقولوا ضايعة. Bravo bravo bravo، تبارك الله. شفت مازلنا صالح باش نسمعوا برشا جو من عند فادي، سمعنا برشا اغنيات. حبيت تقول ياسر احنا عائلتنا الكل فنية، عائلتنا الكل فنية، معناها بابا قبل فرقة قومية وهو يعرف الناس فتحي عدوية، وزاد عندي خويا امير دريدي هو مسرحي. انا قدم تحية لامير دريدي وصديقي زاد اصحاب. هو مسرحي déjà، معناها كان في فرنسا dernièrement عنده projet، معناها عملوا casting، معناها parmi العائله الفنيه يعني. بالضبط، البلدان نتاع البحر الابيض المتوسط الكل، واختار كان هو ضمن ثلاثه، اختاروا ثلاثه بركه، كان هو ضمنهم، هو تونسيه اخرى. ان شاء الله نشوفوا هكا famille دريدي، famille في الفن كبيره برشا. اما دام حكينا انت اخترت الاسم نتاعك على اسم بوك، انا حبيت عم فادي فتحي. اي اسم شهره. Cool. اي cool اي. انا نحب نشكر الوالد وفات والعائله، على خاطر اكثر حاجة راهو c'est le soutien moral familial اللي يخليك تقدم، surtout في ال domaine الفني. surtout في ال domaine الفني، كان الواحد يلقى دارهم مشجعينه مهما يكون كلام الناس الاخر. الكل ما يهمناش في كلام الناس. يطيشوا راه يعني ما يهمناش في كلام الناس. جبت روحك يا صالح بركه. اش فما زيد. اللي يقولوا واش يهم. كمل كمل. اللي يشكر ولا يذم، خلي يقولوا واش يهم، من اللي يشكر ولا يذم، ايش يهم، ايش يهم. ايش يهم، ايش يهم يا صالح. هاي صالح، نمشي طول معاك بال question. اليوم حكينا بعد عام 90 على ال mentalité اللي كانت تحكي على ال domaine ال fashion وال domaine هذا الكل. اليوم تسمع في الاشاعات اللي قاعدة تحكي على ميدان ال fashion والموضه ولا؟ اي bien sûr، و déjà شنو هما هالاشاعات؟ برشا برشا، يعني ال réputation تاع ال domaine. هوني خلينا نفسر لك ساعة الحاجه، في programme ستار 6 ونحكيو بكل حريه. تلقائية وحريه. تلقائيه، الكلام الكل يتقال، juste مشكل برامج الاخرى مع التلطيف. بالطبيعه. اللطف. لا، نحن كيكا هذيك. يا لطيف، الطف بينا. لا، في التربيه. بالك لا نخرج. شيش ينسحب. لا لا، en fait. ولا شي صالح ينسحب، انا باش نسالو صالح تو. لا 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 لا، نكلمك انا، يعني المشكلة اللي كأي واحد يحب domaine و يضرب عليه بالبنيه. نغير على domaine ي خاطر نحس روحي تخلقت للحكايه هذايا، لل domaine هذايا، voilà. donc الاشاعات الموجودة ديما نحن نجري مش نجري وراهم، يعني نكافحوهم. شنو هما؟ كيفاش نجموا اليوم نكافحوا الميدان هذا، وخاصة انه ممكن بعض الناس اللي موجودة في ميدان الموضة هي ناس ممكن عندي انا personnellement نقول لك، يعني ممكن حسب تجيني ميساجات، واحنا هذاك علاش عملنا هاللمه، يقول لك ماهيش بلاصتهم، ما حقهمش في الميدان هذا، هي ناس تستغل مواقف. هكاك في مواقف فقط. نحن في domaine الموضة comme هو عادة وعالميا c'est un cercle fermé، يعني مش اي عبد ينجم يدخل لل domaine الموضه. بعد ساعات نحن جماعة الموضة بيدنا نعملوا اغلاط اللي نرقى نشوفوا des profils نستحقوهم كتقنيين ولا كعارضين ولا، لكن يقول لك l'habit ne fait pas le moine، يعني بعد ساعات الانسان هذاك تحكم عليه مظهر، لكن هو في داخله حاشاك سوسه. اي، هو اليوم هبلتوهم انتوما، اليوم انتوما الاولاد والبنات اللي في تونس هبلتوهم بال domaine هذا. يعني وليت نشوف في ناس انا personnellement عارضين، اليوم نشوفوا فادي نعش، كان تعرف حتى شوية من اصحابه في الميدان هذا، تلقاه مسيكن ضعيف ما في حتى شيء، نخليه في شهرين يتبدل عليا، ينزل على روحه بالبروتين ويمشي للصاله صباح وليل و new look. لا لا، مش هبل هبل وسهريات وقعدات وفازات juste باش يظهر اللي هو مانكا. هذه statut اللي نحن قاعدين توا نكافحوا عليه، اللي بحكم انا نعمل formateur. راني اليوم جبتك يا صالح خاطر ما نحبش نقعد نقول لك خلينا نحكيو شنو نجموا نعملوا شنو. لا لا لا. نعرف انت تبارك الله معناها professionnel في خدمتك، هذاك علاش حبيت نحكي معاك في ال sujet هذا وين نجموا نلقاو حل للميدان. انا قاعد نكافح في الشباب اللي يحب يقتبس statut نتاع مانكا. انا توا ال groupe اللي قاعد نفورمي فيه، خاطر انا je suis formateur de mannequin، ال groupe اول حاجة نقول لهم راهو اللي جايني على statut نتاع مانكا، شو معناتها statut نتاع مانكا؟ اللي باش العباد كي يغزروا له يقولوا اه مانكا، ولا باش يدخل للسهريات اه مانكا. انت تشوفهم في السهريات كيفاش يعملوا؟ يا اخي باش تقول لي. يعني مسكين غسل روحه، غسل روحه هكا مكبوس، مش normal. اي. لا لا لا، راني نمشي يعني كي الناس الكل نمشي ونحضر ونخرج وعندي علاقات يعني مع ناس نعرفهم، انا ساعات نقعد بيت نقول شنو هذا؟ هذيك عقلية، وذوك العباد اللي نحن ديما نحاولوا نتفاداهم، يعني نهربوا منهم ونبعدوا عليهم ونبعدوهم. اليوم كيفاش تصير ال formation نتاعك انت؟ نقولوا احنا الاولاد صالح بركه. اولاد صالح بركه، اول حاجة انا c'est le niveau intellectuel اول حاجه. قبل ممكن لا نحكي معناها انا فما مواظبين عاملين rendez-vous. بالطبيعه، كل جمعه انا chaque week-end عندي formation، عندي un local نعطي فيه formation. formation معاك راه. مرحبا، حضروا قنوات اخرين وتلفزيات اخرين، جاو صورونا pas mal de fois. donc يعني نحب اليوم انا personnellement نحب نسلط الضوء على الميدان هذا، لذلك ماذا بينا اللي يسمعوا فينا والناس حتى يتابعونا على ال site. باش حاب تدخل الميدان؟ لا، يحب لي برشا بروتين. لا، ونجبدوه شويه. زاد خليني شويه. ونجبد شويه، خلينا شويه في domaine animation, ça va. انا اخترت فادي شكون بين التمثيل والتقديم. Choix سيد. عاش من عرف قدره. اه Voilà, oui. كل واحد يعرف وين ينجم يكون. Exactement. Donc ال formation هذه متكونه من cours de marche اللي هو انا نقف عليه، هذا انا نعلمهم كيفاش يمشيو، كيفاش يبوزيو، خاطر ماك تعرف فما حكمه على البوديوم. انت كعرض ازياء، بالنسبه يعني عرض ازياء بالنسبه لجماعه ال domaine هو le moyen اللي باش يبيع به الفنان ولا المصمم ال produit نتاعو، فهمتني؟ باش ما نقولوش الكلمه اللي تتقال ديما، عرض ازياء هو معلاق ولا porte-manteau ولا اللي هو. لا لا، بالعكس، هو عنده regard لازم. احنا تلتقى العباد اللي عملت مسرح والكل تعرف اللي هو عرض فما حضور ربحي. لازم عنده حضور ربحي. يجي مسرحيين تصور انا يقول هاو كيفاش تغزر، عندنا défilé نغزر regard agressif، هذه regard نقولوا احنا ك gentil نتاع مبتسم شويه، عندي التيلي. هاني جاي. مواكبك. Donc فما cours نتاع marche اللي هو نشرف عليه انا، فما cours نتاع sport، يعني c'est pas de la culture physique mais remise en forme، اللي هي كيف كيف يعني تشرف عليه une spécialiste وهي زاد عارضه ازياء قديمه شويه. فما cours de danse يشرف عليه يعني كوريغراف. هذا chaque week-end؟ Chaque week-end. وعندنا cours de théâtre bien sûr اللي تشرف عليه زاد مسرحيه، يعني كيف نقولوا فنانه مسرحيه. فنانه مسرحيه. Je peux citer les noms بربي؟ اي. Donc عندنا في ال remise en forme عندنا كاميليا كابو، في ال danse عندنا شرف الدين توريتي، في المسرح عندنا سوسن بابا. باهي، OK، هذوما نقدموا لهم تحيه، وان شاء الله تو كيما قلت لك باش نكونوا جايين بحثاكم وبيكم نسجلوا. تكوين مهم، تكوين. تكوين. نمشي سيدي للتكوين. سي فادي، مادام تحكينا عندك تكوين توا موسيقي وماشي امورك وتتحسن وكنت خارج من programme انتي ستار، قبل ما نحكيو على programme انتي ستار باش نسمعوا الغنايه الجديده اللي سميتها غنايه غير الناس، انت غير الناس، كلمات والحان الفنان شكري بوزيان، توزيع جلال الورتاني وميكساج نصر الدين حداد. بالضبط. باش نحكيو على الغنايه هذه، خلينا نسمعوا اغنيه فادي فتحي انت غير الناس وهنا راجعين. انت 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 غير الناس عندي، انت عندي شيء كبير. انت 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 اللي دلالك خلاني نتعب في عشقك ونحير. انت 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 غير الناس عندي، انت عندي شيء كبير. انت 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 اللي دلالك خلاني نتعب في عشقك ونحير. اسمعها مني نقولها لك، اسمعها مني، انا عشقي غير اللي في بالك، اسمعها مني. اسمعها مني قولها لك، اسمعها. انا عشقي غير اللي في بالك، اسمعها مني. اسمعها مني نقولها لك، اسمعها مني، انا عشقي غير اللي في بالك، اسمعها مني، انا عشقي غير اللي في بالك، انا كي نعشق نغير. من عيون الناس والله والله نغير عليك يا عمري عليك، ما يهناني البال إلا بين ايديك من خوفي عليك. من عيون الناس والله والله نغير عليك يا عمري عليك، ما يهنالي البال إلا بين ايديك من خوفي عليك. تحملني بكل جنوني وعديلي يا نور عيوني يا نور عيوني. تحملني بكل جنوني وعديلي يا نور عيوني يا نور عيوني. اسمعها مني نقولها لك، اسمعها مني، أنا عشقي غير اللي في بالك، اسمعها مني. اسمعها مني قولها لك، اسمعها مني، أنا عشقي غير اللي في بالك، اسمعها. نعشق نغير. كنا نسمعوا في غناية فادي فتحي انت غير الناس. هاي سي فادي، حكينا شوية على الغناية، كيفاش قابلت شكري بوزيان، كيفاش تقابلت مع المجموعة هذه، كيفاش جات l'idée نتاع الغناية هذه؟ والله انا سي شكري حضر مرتين في اللجنة تاع التحكيم وقت اللي انا كنت في انتي ستار، وسمعني ووعدني وقت على المباشر، قال معناها باش نعمل له حاجة. وبعد في ال finale دوب ما خرجنا من قناة حنبعل قال لي راهو باش نبداو في مشروع تاع غنايه، ومشي بعد وليت نمشي بحذاه، نقعدوا بالعود نغنيو وندندنوه وكذا، نحفظ فيها. لقيتها حاضره مع déjà الغنايه هو معناها اي déjà هو عنده معناها موجودة عنده. قال لي علاش تواتيك ياسر، وانا حسيت الغنايه فهمتي وسمعتها، قعدنا وقتها نحفظوا فيها. بعد دخلت الاستوديو bien sûr، معناها زاد نحب هنا نتوجه بالشكر العازفين اللي كانوا معايا، كولا محمد بن صالحه، بن محرز نوفل كان على الكمنجه، مع محمد بوسلامه، ابراهيم الناعي، وكذلك زاد تعب معنا ياسر الموزع سي شلال الورتاني. فكانت معناها ما كانتش سهلة باش تخرج الاغنية، يمكن العباد تسمعها 5 شوية يعني وصلنا نسهروا مثلا تعليل في الاستوديو بالسبع سوايع، معناها كواليس قاعد يصب في صوته، تعب برشا تركيب برشا خدمة برشا. بعث القناة عاونكش؟ بعث القناة ما عاونيش، pourtant معناها بعث القناة باش عاوني كي حضرت الاغنية عيطوا لي استدعوني، مشيت عديتها في انت كلمتهم ولا هما كلموك؟ انا هي من قالت لي كي تحضر الاغنية تهز التليفون تكلمني، وقالت لي déjà باب القناة محلول ديما، donc هزيت انا التليفون قلت لها ايمان الاغنية حضرت وكذا، قالت لي مرحبا وجمعتين وتعديت. اليوم خلينا نسالك انت، تعرف صالح ساعة programme انت ستار في قناة حنبال ولا؟ لا ما تعرفش. هذاك علاش نحب نسال فادي. اليوم فادي تحسوا ال programme انت ستار مش واخذ الحظ نتاعو الحقاني، يعني كانه جاي rubrique في وسط برنامج. يعني هي خلينا نحكي لك صراحة ممكن انت ما تعرفش، يعني dimanche حنبال تلقى dimanche حنبال مع زميل الاعلامي عبد الرزاق الشابي، ويجي في شطر الحلقة ولا في اخر الحلقة عنده rubrique اسمها انتي ستار، يكونوا فيها هكا des jeunes عندهم اصوات حلوة. c'est bien هو اللي اليوم انت تشوف من خلال التجربة هذه فما فنان طلع للميديا وعنده اغنية جديدة. اما اليوم فادي ما تشوفش ممكن البرنامج هذا مش واخد حظه، يعني حقه normalement انتي ستار برنامج وحده. هو من المستحسن يكون وحده، ولكن انت تعرف معناها تو قنواتنا ماديا ماهمش حكاية امكانيات، ويمكن ما حبوش كيما نقولوا احنا ما حبوش يجاسوا بها الحكاية، يعملوا برنامج وحده peut-être ما ينجحش ويسووا باش يستحق برشا فلوس وبرشا كذا، donc حطوه في dimanche حنبعل خير من بلاش. بالطبيعة خير من بلاش، يعني احنا مستحقين في جو الظروف المباشر، oui في المباشر surtout المباشر. هذه هي على لسان زميل عبد الرزاق الشابي، هذه هي الظروف المباشرة. donc خير من بلاش، اعطتنا فرصة الحقيقة هي التجربة. يعني انا عملت مثلا 5 passages نغني وعملت 4 passages نجي ناخذ. اما ساعات فادي نشوفوا في ال casting تو حتى ممكن الاعلاميين كي يشوفوا المشتركين اللي قاعدين يشاركوا ساعات فما مواهب ماهيش مواهب، يعني انا نحب نفهم كيفاش وصلت انها باش تغني. هذا موضوع هي به في الانتي ستار saison 1 اللي كنت فيها انا، الاصوات كانت طيارة وهذا بشهادة الجميع، يعني فما ناس خرجت من demi-finale والمرحلة اللي قبل demi-finale عباد تغني مليح، معناها تغني انا خلي العباد يمكن تحكم وحكموا العباد قالوا معناها عباد تغني مليح. donc تصور انت معناها العباد اللي وسط ال finale اصوات حلوة حاضره انها تختم من غدوه تخرج تختم d'accord. انا في المشاركة هذيك كنت مع عباد professionnels خلينا نقولها، يعني عباد عمرهم 26 سنة وحتى 30 سنة، عباد تخدم مع روسات صوتها مطرشقه خادمه مليح، عندها confiance كي تقف قدام الميكرو تعرف تتعامل معاه. donc وجاريتهم، وكنت انا اول تجربه وجاريتهم. السنة الاصوات ما كانش في المستوى، وهذا حتى معناه من اللجنة، الناس من اللجنة قالوا معناه ايه اللجنة هذه توصل لازم اللجنة هي تختار. هناك كانكم نحكيو زاد عليكم انتم كانكم في ميدان تقعد تختار لي عباد بعد تقول لي لا انا sur scène حسيت ما جاوش. انا نمن، سامحني باش نقص عليك، انا نمن بحاجة اللي il faut créer un équilibre. بعد ساعات تنجمك تاخذ عبد top ولا في صوته ولا في اي الموهبة نتاعو، وتاخذ عبد متوسط وتاخذ عبد médiocre. علاش؟ pour créer un équilibre. تنجم تاخذهم الكل راهم طيارات. بالضبط. تنجمش. ويني la différence اللي المتفرج ولا المستمع ولا باش يعملها؟ ولكن تو هاو فادي ممكن يوافقني في الراي، ساعات فما مواهب ما نجمش حتى نعديهم يعني على التلفزه. انا مواهب انا هذه معقول، فما صارت سنين فما des cas تاع عباد معناها حتى le minimum ما عندهمش. هنا تقول لي انت كيفاش تعدي، ونقول لك selon الناس اللي جاتهم ال casting السنه، puisque يعني بين عمناول وسنة يمكن عندهم جاو ما عادش 500 600 موهبة معناها. واو. ما تنجمش، عمناول قعدنا معناها 10 ولا 11 واحد في ال finale، ما تنجمش يعني ما عندناش هالدرجه، تونس ما عندهاش معناتها ذوما برشا معناها عباد. تخمم باش تشارك فادي في هكا برنامج عربي اخر؟ ماذا بي انا تويك. يخلي لك اكثر باب الشهرة يحل. ان شاء الله يلزموا يشارك، سامحني، يعني يلزموا يشارك. علاش؟ على خاطر les compétences، les compétitions، سامحني، les compétitions اللي يصيروا لبرا ما همش فرد امكانيات كيما اللي نحن هنايا في تونس، c'est pas le même esprit. هو بيدو يلزموا، راهو يلزموا باش يعرف روحه وين يحط روحه بالضبط، يعرف من عشر مقياس يعني يعرف ال niveau تاعو بالضبط. يلزم واحد يعرف امكانياته. خاطر كي يتحط مع ناس اخرين من العالم العربي يلقى مواهب في ال top وناس الكل يعني الفوق، niveau طالع على الاخر، يفهم هو وين. en plus حاجة اخرى، ك l'échange هذاك culturel ولا l'échange اللي هو من شنو باش يكون، il est très intéressant للعبد راهو. لا، لازمك تعرف زاد عندنا احنا هنا في تونس، شوف راهو انا الفنان مش كيما يغني هنا في استوديوهاتنا وفي قنواتنا كيما يخرج يغني برا، راهو في مع ال matériel الاخر يقعد برشا فلوس يستحق. يعني انا مثلا نجي نعمل غنايه تو نجي نسجلها لك في قناة معينة في تونس. مش كيما تتعدى. لازم تحطني في ال MBC نغني نفس الغنايه بالخدمة نتاعو، ما تعداش كيف كيف. un deux مهم، علاش؟ انا كي فما تو نشوف فيهم يمشيو يعمل لك passage في ال MBC ولا في الاخرى، فهمتني، القنوات الاخرين، حتى في ستار اكاديمي ودرجة passage ويروح هنا يولي star، يخدم على روحه، يعيطوا له في الميديا. وحنا عندنا نحبوا العبد اللي جاي من برا، حتى في domaine ال mannequinat ممكن عندكم نفس الحكايه، ديما اللي جاي من برا ديما تحسوا اكثر. في ال complexe هذاك، يعني ذاك اللي خلى déjà سامحني، يعني تعدينا الحكاية اخرى، هذاك اللي خلى domaine ولا beaucoup de domaines في تونس يتيح القيمة نتاعهم تطيح، خاطر نحن كيما يقولوها نضيعوا على البراني. عندنا برشا دخلاء. un deux يمكن من المشاكل الميديا كيما قلت يضوي على البراني، donc تو انا مثلا نص نعمل غناء نصرف عليه، يا اخي وصلها لي انت المستمعين، والحمد لله انا فرحان ياسر بالاستضافه هذه خاطر عطاني فرصتي. وازر مرحبا بك. يفرح ب les jeunes، merci، عايش. يعني انا يا خويا انا معناها انا تكونت موسيقية مانيش دخيل، قريتها عندي، نتصور عندي le minimum باش نغني. خدمت عملت غنايه projet مع فنان كبير كذا، نخدموها في الميديا ونخلي الجمهور هو اللي يحكم. exactement. هاي احنا كلنا نسمعوا في غنايه انت غير الناس، سمعينا شوية في ال live هاي. في ال live. انتي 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 غير الناس عندي، انت عندي شيء كبير. انتي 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 اللي دلالك خلاني نتعب في عشقك ونحير. اسمعها مني نقولها لك، اسمعها مني، انا عشقي غير اللي في بالك، اسمعها مني، انا عشقي غير اللي في بالك، انا كي نعشق نغير. انا كي نعشق نغير. وانت يا ساره كي تعشق تغير ولا؟ شكون ما يغيرش؟ هاي ما حكينا بعد نحكيو على الجو هذا بتاع الغيره. الغير على domaine ي من. لا، ما تهربش بيا يا ساره، ما يهرب بيا حتى نرجع لك. انتم اللي تسمعوا فينا مازلنا باش نكملوا نحكيو مع الفنان الشاب فادي فتحي وباش نحكيو مع styliste التونسي المعروف صالح بركه. نخليكم مع ال musique، branchez لك الراديو على 97.2 FM، انا راجعين. أنا. صدقني انا اتعودت على قربك وخدت عليك، وصدقني ده مش بالوقت انا قدري اقرب ليك. يا حلاوة العمر ليك، شايف احلامي فيك. لمس قلبي بكلمة عني قالتها لي، ندهت عليه ومن بدري راسم له انا صورة في خيالي وشفتها فيه. بناديك تعال، بناديك تعال، بناديك تعال، بناديك تعال، بناديك تعال، بناديك تعال، يا حلاوة العمر بيك، بناديك تعال، بناديك تعال، شايف أحلامي فيك، بناديك تعال. رجعنا في programme ستار 6 وما زلنا باش نحكيو معاك صالح بركه، وتوا باش ندخلوا في مرحبا. الصندي يا صالح. اي. اه يا سي صالح، dernièrement كانت عندك بعض عروض الازياء وخرجتهم وكانوا حلوين برشا وتعرفوا، ولكن بعد يخرج تعاليق سواء على الفيسبوك سواء حتى في المجلات كانت تتبع الكل، يقولوا فما عروض عملها صالح بركه كانت هي عروض موجهه، فما ممكن كلمه ما نحبش نقولها، للمثليين جنسيا اكثر من كل شيء. والله انا شو نقول لك، la mode التصاميم اللي نقد فيها انا غالبا ما نعملش تصميم ولا مجموعه، يعني collection هكيكا، خاطر نتبع في صحيح ال mode. نحب نعرف ال message تحب توصل. اي، يعني هاني باش نقول لك، يعني ما نعملش une mode، يعني خاطر عام 2014 خرج اللون الاصفر ولا خرج اللون الاحمر وال forme درا كيفاش ولا قميصه كيفاش، لا، ديما à travers انا نقول الفن اللي نعمل فيه ديما نحب je passe plusieurs messages, soit des messages على ال racisme، soit على L'orientation sexuelle. Bon, c'est le racisme en général، يعني la différence، فهمت؟ Je passe beaucoup de messages à travers ce que je fais، فهمت؟ ديما يعني بالحق يعملوا لي ce genre de remarques، حتى même تلفزات من برا وقتها جاو في les fashion. معناها اليوم نجموا نشوفوا احنا في 2014، وخاصة احنا ماشيين وتبارك الله les jeunes نتاعنا يقولوا متفتحين يعني في l'esprit نتاعهم. اليوم نجموا نلقاو هكا défilé هذا موجه لنوعيه معينه وهذا défilé للمثليين، يعني ما يلبسوش كي بعضهم ولا كيفاش؟ لا لا لا، هما حبوا يحطوها هكاكا، mais انا كيما قلت لك المجموعه اللي نقدمها فيها plusieurs messages، يعني كيما par exemple en 2012 وقتها هذاك بالحق ال message اللي حبيت نقوله وقتها نحكي على سلفيين، اسمه The New Religious، ال défilé، يعني المجموعه اسمها The New Religious، يعني المانكانات عملت لهم الحي وعملناهم بالاصفر، يعني بال doré، وكانوا لابسين مجموعه ملونه بالنوار وديك c'était très coloré. جاوني وقفوني قدام المره، يعني جماعه تفرجوا في فرانس 24 اليوم سلفيين، يعني عباد وقفوني قالوا لي علاش، bon قال لي شبيك تستفز في السلفيين والتوجه. خاصة احنا ممكن مثلا ماناش قابلين، تحب ولا تكره، مازالوا من les sujets هذوما نقولوا احنا sujets tabous، مازال ما نحكيوش انه المثلي ينجم يلبس وياخذ راحته ونقاف، ولكن ما ننكروش اليوم لازمنا نحكيو انه في عالم الموضه بالطبيعه. لازم معناها فما حاجه موجهه للناس هذو. اي بالطبيعه، هذاك c'est tout à fait normal، خاطر c'est اغزر quand on vit في communauté، يعني يلزمنا نحكيو عليها، يلزمنا نعيشوها، يلزمنا نواكبوا احداثها، c'est tout à fait normal. يعني انت ماكش رافض اللي يقول انه صالح بركه في العام هذاك عمل ال collection؟ لا لا، مانيش رافض على خاطر يعني هذا هو الصحيح، يعني انت كنت موجه للناس هذه. اي لا، ما كنتش رافض على خاطر ال collection هذيك اللي هي Street Ahead تحكي على الكياس، تحكي على الشارع، سامحني، تحكي على الشارع، يعني الشارع après la révolution. C'était en 2011 عملناها ال collection ديك اسمها Street Ahead، تشمل كل شيء. انت فادي فتحي اليوم كفنان جديد تمشي تتفرج في défilé للمثليين؟ لا، اما يمكن، علاش لا، الواحد يمشي ينفتح على الامور هذيا ويشوف معناها كل شيء، شنو المشكل؟ معناها يستفزك الموضوع انك تقول خلينا نمشي نكتشف شنو اي عرض ازياء، واحد يمشي يتفرج ويشوف الموضة ويبدا مطلع باش كي يحكي مع الناس يبدا يعرف. صالح، حاب تقول لي حاجه؟ والله هو il n'était pas spécialement المثليين. Pour certaines créations, il y avait des messages في les t-shirts ou في les créations. Même حتى في الالوان. في بالطبيعه، bon، تبارك الله اليوم les jeunes نتاعنا يعني مخاخهم ونقول حنا متبرنش يعني. اي بالطبيعه. كي نمشي انا كي نمشي ال collection نحضر لها نشوف فيها برشا الوان معينه، نشلق اللي الالوان هذه هي موجهة لشكون؟ على quand même نقولوا احنا تبارك الله شعب. والله نقول لك حاجه، اجا نكلمك، المثليين هما c'est des lanceurs de mode، c'est des gens qui lancent les tendances. هو le domaine de la mode راهو غالبا يعني les stylistes c'est des gens très sensibles، c'est des gens هذا حتى ميدان الفن. الفن en général. في الفن ولا في الميدان هذا كله sensibles اكثر من غيرهم. اكثر من غيرهم، donc ال sensibilité هذيك كلها تخرج في les créations، فهمت؟ Donc و les gens qui ont يعني qui partagent cette sensibilité automatiquement فما تلاحم. يعني انا عباد تلبس صالح بركه، فما مجموعة من العباد يقول لك انا je me vois في les créations تاع صالح. اليوم صالح كان يجيك فادي فتحي يقول لك انا فنان جديد ونحبك نعمل relooking. Relooking، يقول لك بدل لي style ي، شو تنجم؟ الخدمة تتصير على ال physique ساعة تاع هي ها قدامك فادي فتحي وعطيني، وتصير على ال personnalité اكثر حاجه. اول حاجة ساعه، اول حاجة تصير على الشخصية تاع العبد. الشخصيه. خاطر الفنان en général باش يبدا مرتاح في حوايجه يلزمك تخدم له على الشخصية نتاعو، تحكي معاه شنو يحب شنو ما يحبش. Même الالوان. Voilà، الالوان، سبحان الله، يعني فنان عنده حاجات يحبهم، حاجات ما يحبهمش. هي احنا باش نعملوا test، هاو قدامك فادي فتحي وانا باش نجبد روحي، تفضلوا ما بينات بعض. يعني انا باش تصير الحكاية باش نمشي له، عندي في مخي الحكاية باش نعملوها الحكاية ديما. يعني انا اول حاجة par exemple انا خدمت par exemple مع صوفيا صادق ولا محمد جبالي، حكيت معاهم، يعني تقابلت معاهم وحكينا على ال mode en général وحكينا على حتى تاع الحاجات نتاع كل يوم، فهمت؟ شنو حوالك، لاباس، وذاك تعجبك تعجبك. شنو فما contact يولي. انا نعرف شنو الشخصيه. Voilà، يلزمني ندخل، نحاول ندخل في الشخصية نتاعو باش نعرف شنو نجيب. ما عندي حكاية نحب نسالك عليها صالح، انا ديما نحس الراجل يبدع اكثر مع المراة والعكس يصير. هو شو يصير، هو dans tous les domaines des femmes فما رجال، يعني في ال style، في الخياطه، يعني كي تمشي تلقى بحق خدمة مش normale. اخزر في الترتيب، في الخياطه، في الحجامه، غالبا الرجال خاطر ils maîtrisent bien ويعرفوا les astuces pour les femmes، يعرفوا البدن تاع المراة. يعرفوا يشوفها حلوة مش جمال. Voilà، بالطبيعة مش كيما المراة ترى المراة، فهمت؟ C'est différent. تاتي par exemple les plus grands chefs au monde c'est الرجال، فهمت؟ يعني انت or que الكوجينه متسميه على المراة وتاتي متسميه على المراة، فهمت؟ اللبسه زاده. يعني انا باش نسكروا القوس تاع الاشاعات هذه اللي ديما تطلع، يعني اليوم صالح بركة مش اشاعات راهو. هو حقيقه. لا، مش اشاعات. انا قلت لك ال défilé خرجت فيه des modèles qui parlent de la communauté gay، يعني automatiquement. يعني اليوم صالح بركة عنده des messages، عنده des collections موجهين، حتى معناها انت بيدك قلت ما ننكرش اني وجهتهم طول les gays. اي مادام موجودين هما لازمهم يلبسوا. كيما وهذه وظيفته هو الفنان. سامحني، نحب نسالك انا صالح بركه، اخي المثليين عندهم لبسه معينة على عكس الناس؟ الاخرين؟ لا لا لا، هما المثليين بالنسبة لي انا فنانين وعباد عندهم une certaine sensibilité و c'est des gens qui osent. Voilà، surtout dans notre domaine راهو في ال mode c'est des gens qui osent، يعني خاطر هما يلانسيو زاد mode، عندهم mode، يعني فما في التسعينات والثمانينات والسبعينات يعني dans chaque décennie y a toujours un gay qui a lancé حاجة quelque part، يعني soit في ال mode وفي l'art en général. فهمت. فهمت، c'est question de sensibilité. انا بالحق نشكر صالح ونحترمك على جرأتك ومعناها قداش عندك بالحق des messages تحب توصلهم واضحين. يعني هذا الشيء انا نؤمن به، نوصله كما هو، يعني بدون من غير ما نعملوا حتى تروشي. انا نحس اللي الفن كان ما فيهش message نحسه plat. هكا لازم يكون ال artiste هذاك. نحسه plat. بالعكس، تحكي على كل شيء، même s'il faut la politique تغنيها ولا تتصورها ولا، فهمت؟ فادي فتحي. اهلا. سمعنا اللي يسمعوا فينا تو. كل حاجة لعبد الحليم. هاي نسمعوا. اي دمعة حزن، لا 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 لا. اي جرح في قلبي، لا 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 لا، اي دمعة حزن، لا لا لا، اي جرح في قلبي، لا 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 لا، اي لحظة حيرة، لا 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 لا، حتى نار الغيرة، لا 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 لا. كمل عايشين. عايشين سنين أحلام دايبين في أحلى كلام، لا عرفنا لحظة ندم ولا خوف، ولا خوف من الأيام. قلبي دق دق دق، قلت مين عالبيبان دق؟ قال لي افتح ده الزمان، قلت له يا قلبي لا، من كم سنة دنيا الهنا عايشين هنا، من كم سنة. قال ايه جاي الزمان، الزمان يداوينا من ايه، جاي يا زمان يا زمان تداوينا، ده الامل في عنينا والفرح حوالينا حوالينا. سأل الزمان وقال ايه غير الأحوال، قلنا له حبينا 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 وارتحنا ونسينا، وارتحنا ونسينا، ما احنا حبينا حبينا حبايبنا ما نسينا. الجرح بتاع زمان. bravo bravo فادي فتحي، يستحق تصفيقه. Oui. واليوم اكتشفنا زاد صالح بركة زاد في الاغنية. شفتك انت اليوم تغني. هو يغني خير مني لما انا الصوت. صحيح. نحب نقول حاجة، انا ديما المغنيين يظهر لي اكثر فنانين في العالم qui peuvent s'exprimer. اي صحيح، وعلى كل اغنية يهزك الثنية اخرى، كل اغنية كانوا فرحان يغني، كانوا متغشش يغني، كانوا في من بعد نسالوا فادي فتحي هو متغشش شنو يغني، هو فرحان شنو يغني، وجربوا test. انا تعرف حاجة، انا كي نبدا متغشش نولي نركز مع الكلام نتاع الاغنية، وكي نبدا فرحان نركز مع اللحن، وهذا معروف هذول عند العباد الكل. ولكن الفنان يلزم يكون يحس يقول. يعني انا مثلا اليوم فرحان ونغني في اغنية حزين، لازم تحسها، يعني كيما l'acteur احنا نقولوا. فهمتني، يلزمك تعيش الاغنية، sinon ما توصلش للعباد و sinon عندك وين توصل. باش نكملوا نحكيو مع الفنان الشاب فادي فتحي و styliste صالح بركة، اما بعد ما نسمعكم الاغنية هذه هانا راجعين. ستار 6 على راديو 6. Yeah. خيالي، يا حبي الغالي ساكن في بالي، عمري ما ننساك. خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، دفيني بحبك، هنيني في هواك، هنيني في هواك. حبك يا حبي سكنت في جنبي، حبك يا حبي سكنت في جنبي، قولي شنو ذنبي في قلبي هواك. ثواني ونواك ما أحلى عمري معاك، ثواني ونواك ما أحلى عمري معاك، تفرح كيف الراك، تضحك لي محلاك. خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، دفيني بحبك، هنيني في هواك، هنيني في هواك. خدك هبلني ليالي مسهرني، خدك هبلني ليالي مسهرني، خلاني نغني نتغزل ببالك. صوتك يطربني غرامك يعجبني، صوتك يطربني غرامك يعجبني، عقلي شاغلني ليل نهار معاك. خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، دفيني بحبك، غنيني في هواك، غنيني في هواك. رجعنا في programme ستار 6، وخليني نرجع معاك صالح بركة. حكينا على les messages اللي تحب توصلهم، حكينا على ال style نتاعك اللي تبع فيه، اسمك تبارك الله اللي ولا كي يقولوا صالح بركة من الاسامي معروفين في الميدان. اليوم حبيت نسألك صالح بركة، ممكن عاونتك شوية تجاربك مع المسرحيين والسينمائيين باش اسمك انتشر اكثر؟ اي بالطبيعة ما ننكرش، mais نقول اكثر اللي تجربتي التجربة المسرحية والسينمائيه عاونتني باش نبتكر اكثر. باش تقدم يعني. باش نقدم يعني l'inspiration. اليوم كيفاش يكلموك يقول لك عندنا فيلم مثلا، يعطيك سيناريو صالح وانت بعد نقرا ونحكي مع المخرج، وبعديك عندي entretien مع الممثلين كيف يعني نحكي مع الممثلين، خاطر كل ممثل يعني ينجم يزيدني في حاجة في ال personnage نتاعو، خاطر يبدا مقتبس، يبدا هو عايش الدور. والمسرح كيف هو المسرح اكثر حي واكثر تلقائي واكثر que السينما، خاطر السينما اي libre، وتحسوا حتى ال côté humain يعني المعاملة، خاطر المسرح منك للممثل. نحكيو على تجربتك الاخرى صالح بركة اللي هي في مسرحية تسونامي مع فاضل الجعايبي، كيفاش كانت؟ يعني كانت تجربه. ياسر قوية قويه، خاطر في حياتي وفي carrière ي عمري لا كنت نهار نتصور باش نخدم مع سي الفضل الجعايبي. نهار اللي كان جاني تليفون ما صدقتش روحي، يعني قلت quand même تنجم تكون بيكس caméra cachée وحدي وحدي. معناها هذا ما يوريك اللي وصل صالح بركة عمل اسم كبير، اللي كان اي مخرج كبير كما فاضل الجعايبي ولا ممثل قديم يهز تليفون ويكلم صالح بركة خاطر كلمني يسحقه. en personne وقال لي حاجتي بيك باش نحكيو على المسرحية جديده، tu es disponible؟ مشيت حكيت معاه. انا سي الفاضل متفرج له في مسرحيات قبل، ونعرف برشا ممثلين خدموا معاه، منهم محمد علي بن جمعه اللي هو ولد حومتي ومتربيين pratiquement مع بعضنا، وهو شجعني برشا دالي باش نخدم في المسرح وفي السينما d'ailleurs. donc كي مشيت وتقابلت معاه، كي خرجت بالحق مانيش مصدق. يعني في les répétitions وبديت المسرحية وال première نتاع المسرح مازال مش مصدق. مش صدقت انا نخدم مع المجموعة يعني نتاع فاميليا برودكسيون، لين في العرض الاولاني تقد اللي تقد في باريس، ووقتها j'ai réalisé اللي انا بالحق خدمت وحضرت حاجة مع فضل. باش رايك في مسرحية تسونامي؟ حاجة رائعة برشا، رائعة يعني. سمعت النقد اللي صار على اي. المسرحية؟ بالطبيعة بالطبيعه، يسمع راهو بلاش نقد on peut pas انت avancer. شو الحاجات اللي ريتهم سلبية يعني في المسرحية والحاجات الايجابيه؟ شنو هكا الامور اللي مشات، الامور اللي ما مشاتش؟ والله صعيب باش نقول لك السلبيات والايجابيات، خاطر انا عايشها كل يوم pratiquement يعني. استانست. اي، راه فيها d'un autre côté، راه فيها من les angles الكل، donc ما نجمش ان انا نحط روحي في بقعة المتفرجين الكل ولا المسرحيين اللي يجوا يتفرجوا الكل ولا الشعب التونسي كي يجي باش يتفرج في حاجة mais احنا كانت موجودة معنا راهي الممثلة فاطمة سعيدان وحكينا على المسرحية déjà وعلى الدور نتاعها. اعطيني هكا كل الممثلين هكا في المسرحية تربطك بهم هكا علاقة حلوة يتفاهموا اكثر. فاطمة par exemple، فاطمة برشا برشا، خاطر نعرفها من قبل وانسانه ياسر فاطمة ممكن بالحق ماهوش مبالغه ولكن ممكن من اقوى الممثلات اللي عندنا في تونس يعني في السينما والمسرح. ومدام جليلة زاد بكار انسانه يعني ممثلة يعني عندها قويه، تبارك الله عليها، انسانه تعطيك une charge، حتى كي تحكي معها تعطيك une charge. والمسرحيين الاخرين يعني الفنانين الاخرين زاد الاولاد تبارك الله عليهم، يعني مجموعة صدقني تعمل كيف. 66 كيف اكثر ولا من 66 كيف، يعني c'est une famille، يعني ولينا عائله، ولينا حتى نسالوا على بعضنا، فهمت؟ يعني هي واحد خاصة المسرح راه واحد ديما 24 sur 24. علاش نقول المسرح تحس روحك عائله، مش كيما السينما، السينما كذبه. بحكم تقعدوا يسمع. Exactement. وانت فاتي علاقتك بالفنانين كيفاش؟ فما علاقة هكا مثلا بالفنانين القدم باهيه، تمشي تشاورهم، مش جدد زاد فما؟ انا بحكم معناها خدمت، كانت عندي تجربه كورال عام ونص في الوطني واحد مع نبيل زميت، معناها عرفت برشا فنانين، وبحكم زاد عندي صحاب بابا هاي الوالد، donc نستشيرهم وقت اللي يلزم. و les jeunes زاد تويكا surtout عندي بهم علاقه، كيما عماد عزيز، غانم سليم، در بشير، برشا برشا معناها. نحس فما في الكلام ديما فما contact هكا كبير، متاثر شوية بالوالد ترى. سامعني هكا dédicace للوالد، شنو تنجم تغني له ترى؟ انت خيمتنا الامينة وانت ميزان العدل، ظلمة من غيرك الدنيا وانت لما مش شمل. يا أبي، يا أبي، يا أبي، سعفني بكلام، كلام أوصفك بيه يا رجل، وبلا مني التجاعيدك سجادة صلاتك على ايدك، صورتك تطلع امامي في اي موقف خطير. نجحت في تقليد صبرك يا ابو الصبر الكبير، مسبحة في ايدك الأسرة وبصلاتك تكتمل. يا أبي ارضى عليا مهما ضحي لك قليل أنا. أنا تلميذك المخلص وانت أستاذ الجليل، نكبر ونبقى أطفالك يا عزيز، انت الأصل يا أبي ارضى علي مهما et cetera et cetera et cetera. برافو. تبارك الله عليك. هذا احلى dédicace. ملا dédicace. للناس الكل، البو فادي فتحي، للبيات الكل، للبيات الناس الكل اللي بياتهم حيين ولا زاد حتى اللي نقولوا حتى احنا المتوفين. توفين، الله يرحمهم ونغنيوا لهم زاد وما ننساوهمش. خليني بالحق بكثر ما سرحت مع الغنايه وشخت مع صوت فادي فتحي مشيت في عالم اخر، ما لقيتش باش نرجع، رجعوني. تنرجع. تو نرجع. هيا سي صالح بركه، باش توعدنا ان شاء الله في القريب القريب؟ القريب القريب قاعد نحضر في collection انا و une jeune artiste اسمها حنان عجابي، c'est une beaux-artiste قارية design produit. نحضروا في collection اسمها The Earth، ال collection. على شو تحكي؟ والله هي c'est une collection de récup، يعني انا قاعد نلانسي في concept جديد توا، la récupération. يعني مانيش انا بطبيعتي مانيش في ال soie وفي القماشات الغاليين اللي مترو ب 400000 وكل الحاجات، يعني je ne suis pas dans la haute couture، je suis pas un élitiste، voilà، خاطر ال haute couture تمشي لعباد معينه. انا monsieur tout le monde، الشعب اللي يحب يلبس. Voilà، tout le monde، voilà، donc زوالي مش زوالي. لا، مش اسر زوالي. لا، مش زوالي. انت لا، en fait انا نحب نعطي فرصة لكل عبد يحب يلبس، كل عبد عنده ذوق وكل عبد il ose زاده، il ose. مش لابيه في اللبسه، خاطر ماك تعرف اللبسه عند الفنان حاجة مهمة جدا و c'est important. اي، وانتوما surtout بالحق. و d'ailleurs برشا عملت، j'ai toujours fait des remarques لبرشا فنانين اللي ما يتلهوش برواحهم physiquement. لا، ما تلبسش مليح وما كذا ما توصلش. خاطر اخزر اذا نكلمك راك كان بدنك يبدا مش حاضر، قداش باش تكاموفلي؟ توا احنا نراو في برشا فنانات ولا فنانين الكرش دازه وتلقاهم يلبسوا في حاجات ماهمش ويتين. بالضبط، ومش يعني العباد فايقه وتلاحظ. تونسي كان فما واحد في الكون يلاحظ هو التونسي. تونسي، c'est vrai، oui. راهو كي تبدا نماله متعدي على كتفك وانت في كرتاج. لا، l'artiste لازم يلبس احسن واحد، حتى même في عرس ما نقولوا احنا معنا في حفلة خاصة لازم تكون انت انيق. توا يعني مش ننكروا احنا الوقت هذا نتاع عصر الصوره، يعني عصر الصوره. ساعات ناس ما عندهمش حتى صوت متوسط و vraiment تلقى ال look نتاعهم هو اللي غالي. سامحني، انت ناخذوا un cas، يعني ناخذوا un cas مادونا، بالكش مادونا صوت، بالكش ام كلثوم صوتها اما المراة c'est une lanceuse de tendance، يعني يجيها الفنان، يعني يجيها ال styliste الفلاني، يعني تلبس، يجيها درا شنو يمكيج لها. يعني بالنسبة مادونا par exemple تخدم على look ها بالطبيعه. تخدم على look ها و c'est une lanceuse de tendance. لا، ممكن في العالم العربي الحكاية هذه عندنا ياسر، معناها des exemples يعني بكثرة في العالم العربي. في العالم العربي، في تونس عندنا زاد، في تونس. عندنا. في تونس ممكن باش ما نقولوش زاد، باش ما نظلموش المجال الفني يا صالح، راهو في تونس الفنان يحب يعمل ويعمل ويعمل، ولكن بقلة الامكانيات. وتوا المشكلة اللي الفن ولا امكانيات، وهي ما يلزم كان تشوف ما يلزمش تكون امكانيات، على خاطر كي تدخل فيها الامكانيات تولي صعيبة برشا. مش العباد تكون عندها امكانيات، والامكانيات مش موجودة في جنب هنايا يعني. mais الواقع هو امكانيات. الامكانيات. باهي، احنا حلو تبارك الله القاعدة معاكم، واحد ما يقلقش خاطر نحكيو كل الحق في حاجات تفيد اللي يسمعوا فينا. باش نكملوا نحكيو مع فادي فتحي وباش نكملوا نحكيو مع styliste التونسي صالح بركه. خليكم على الاغنية هذه وهنا راجعين. سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المكاتيب وأخدها الهوى، بيعز علي غني يا حبيبي، لا أول مرة ما منكم. خليك مخبى بعيوني. وهب الهوى ومكان الهوى لأول مرة ما بنكون سوا. كتبوا المكاتيب واخدها الهوى، بيعز علي مين يا حبيبي يا أول مرة. طل من الليل قال لي ضويلي، لقاني الليل وطفى اناديلي. طل من الليل قال لي ضويلي، لقاني الليل وطفى اناديلي. ولا تسأليني كيف استرديت، كان قلبي لعندك دليلي. واللي اكتوى بالشوق اكتوى، لأول مرة ما بنكون سوا. سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المكاتيب وأخدها الهوى، بيعز علي غني يا حبيبي لأول مرة ما بنكون سوا. رجعنا في programme ستار 6 وخلينا نمشي معاك صالح بركه. خلينا نحكي شويه، قبيله بدينا في ال sujet نتاع ال modeling والجو هذا، اعطينا اكثر تفاصيل من عندك، ما زلت عندك ما تحكي. اي، خاطر c'est un domaine اللي انا combattant، يعني فيه نضرب. تضرب تسرع. لا، مش نضرب نسرع، يعني نضرب عليه، voilà، نضرب عليه، هذاك حابب نقول. والله ال modeling في تونس توا قاعد يتطور بحكم اللي فما قاعدين نراول برا كوكالات قاعده تطلع وش طلع des stars و des top modèles. D'ailleurs نحب نقول اللي نحن راهو حتى كتوانسه عندنا des top modèles قاعدين يخدموا لبرا، هنا بن عبد السلام، كنزه فراتي، ريم السعيدي، ليلى بن خليفه. بالطبيعه اسامي معروفه. هذوما اسامي يعني توا راهو فيهم dans les grandes marques, dans les magazines, chez les grands créateurs, et ça fait énormément plaisir. اللي في تونس قاعدين يحبوا، c'est tout à fait normal. مش فاهمين مازال. لا، مش فاهمين، هما فاهمين، يحبوا يكونوا في البقايع نتاع البنات هذوما ولا الشبان هذوما، لكن انا نقول لهم اللي راهم ماهوش سهل، بشويه بشويه لازمك تحب ال domaine، لازم تتثقف فيه، تتثقف فيه. يغدر كي تتثقف تعرف par exemple شكون ال mannequin numéro 1، شكون ال styliste numéro 1، كذا كاش يخلص، ذاك ما يخلص، ولا mode de vie نتاعهم، l'hygiène de vie نتاعهم. يعني et après tout, mannequin, c'est un esprit, c'est en fait c'est ما نعرفش كيفاش بالعربي ما يعني عقليه. عقليه، عقليه avant tout، باش تنجم تتطور وباش تنجم توصل وتنجح لازم تكون عندك un esprit وتقبل ال critique، خاطر بال critique تتقدم، نتقدموا كلنا بال critique. ما تكونش susceptible، ما تكونش complexé، وما تقتلش روحك زاد عليها الحكايه، خاطر انا يجوني برشا يقولوا لي انا معمل عليها. ما فماش حاجه تعمل عليها، لازمك ديما تحط حاجتين ثلاثه تحت راسك: قرايتك avant tout. وحكينا فيه الشيء هذا. Voilà، قرايتك avant tout. في ميدان الفن خاصه في تونس نعمل عليها. Bien sûr، نهار فوق نهار. هو راهو مش حتى تونس بركه. انت شوف joueur de foot par exemple، الله لا يقدر تصير له تكسيره ولا حاجه، يلقى روحه حياته كامله من بعد foutu على البنك. عليكش انت مانكان، يعني ماهيش حاجه sûre quand même. اليوم اللي في ال domaine هذا، شنو ال message تحب توصله لهم؟ انا نقول ديما soyez fiers de vous، تثقفوا في ال domaine de la mode ويردوا بالهم quand même، خاطر راهو كيما انت قبلك قلت لي فما الحاجات les négatives, les positives. اللي فما عندنا تبارك الله باقه من الفيروس اللي طالعه في ال domaine، اللي هما يحبوا soi-disant يحتكروا ال domaine، لكن ما ينجموش، خاطر اللي ليك ليك واللي مش ليك خاطيك، فهمت؟ يعني voilà, il faut avoir des poumons des poumons pour ce souffle-là، خاطر la mode كيما ماهي سهله، راهو ال domaine de la mode, le modeling مش. مش ساهل، مش انا توا نمشي نولي كوارجي par exemple. هذاك على هذا حبيت نوصل لك انا، خاطر انا تو مواكب شوية وليت هكا dernièrement، ونشوف اللي فما برشا داخلين في ال domaine vraiment ما عندهم حتى علاقة. بال domaine وقاعدين juste هكايا، معناها ممكن نلقاوش فيه على المربوح المادي، ممكن المربوح المادي. تجارة هكا، جيب لي X، جيب لي Y، نعمل بهم اربع تصاور واربعة لبسات. اما في الاخر يقعد كان الصحيح. كان حاجة. انا قاعدين نعملوا كيما الفنان اليوم فادي فتحي مش يقعد كان هو. ان شاء الله. قدام les gens. اي، علاش ليه، علاش ليه، علاش ليه، ça fait plaisir. انا نقول قاعدين نعملوهم في خلطه سحريه، نرشوا عليهم كيف. نعاود نذكرك، راهو انا déjà علاش اليوم بديت معك انت للفاتحه هذه الطيبه، اللي انا باش نواكب برشا اللي يسمعوا فينا، راهو ميدان ال fashion باش يكون ان شاء الله موجود معنا في برنامجنا باش نحكيو عليه، لذلك زاد باش يكون ساعات موجود معاك الوقت اللي تبدا تسجل فيه ولا تحضر فيه، يعني شكون مواكبك 24 sur 24. مرحبا، مرحبا بكم. الباب ونجيب. يلزمنا. خلينا هكاك، ما تخافش. نرجع معاك فادي فتحي، ان شاء الله باش توعدنا à part غنية انت غير الناس، اللي ان شاء الله زاد نتمناه تلقى حظها والناس الكل تسمعها، واليوم هاك الناس سمعتها، وان شاء الله مرة على مرة تتعدى الاغنية وتزيد تاخذ succès اقوى. شو محضر لنا في ال période الجاي؟ مهم انه الاغنية تتعدى وتخدم باش توصل للعباد. شفتك التنهيد عملها في المهم، لا لا، والله العظيم التنهيد نتاع espoir. باهي. شنو عاد باهي، انا سي غازي العايدي يعني اللي تبع برنامج ممكن ثلاثة مرات يوعدني باش يعمل لي غنايه، وهو زاد مازال motivé باش يعمل لي غنايه. ان شاء الله توا هو occupé شويه، ومن بعد نخدموها باش نعملوا حاجة مع سي غازي العايدي ان شاء الله. زاد فما ملحنين معناها اتصلوا بيا وعندي معاهم contact باش نخدموا حاجات اخرين. حفلات، ماشي حفلات هكا؟ حفلات معناها حفلات خاصه، الناس كلها تخدم هذوكم بهم، ولكن معناها نقصد العروسات معناها. في les cabarets تخدم توا؟ لا. الموضة جديدة صالح، اكثرية. لازم لازم، اسمع، احنا نخدموا في العروسات وفي اول حاجة باش نلموا الفلوس باش ننتجوا، خاطر ما عندناش شركات انتاج، تلم شوية فلوس في الصيف. زيد راهو تتعرف. وتتعرف، خاطر انت كل عرس تلقى فيه 200 عبد. Voilà، exactement. برشا فنانين تعرفوا من العروسات ومن les cabarets، ما كيما نقول حتى الطريق في الميدان هذاك هو معروفين. À part انك باش من العروسات باش تصور الفلوس، باش يعطيوك expérience، باش كيما قلت لك ويترشقوا الصوت ويعلموك، كل يوم تعلم حاجة في العروسات. به، كيما قلت لك معناها ان شاء الله القدام تو قاعد نشوف في des échos، معناتها حاجات باهيه، فما ناس اتصلت بيا، فما ناس لاهية بيا، فهمت؟ معناها ماشيين بالكدا في ثنيه حلوه. ان شاء الله الميديا تلاهي بينا، احنا les jeunes معنا حد خاطر كل ميديا. يا خويا انا هاو نقول لك راديو 6، بلاتو ستار 6 يقول لك مرحبا بك. عايشك. وين ما عندك جديد، حتى ديك انت صالح. حتى من اليوم عندك هاو styliste هذاك انت. اي، اليوم هذا عمل styliste. نتشرف ياسر انا موجود معاه زاد. خاطر بالحق شرف كبير، يعني اي فنان ممثل مذيع اللي هو يخدم مع صالح بركه، بالحق هو تلاهي بالحق مش في وجهه، من المصممين الازياء اللي عندنا معروفين على الاخر يعني. اي، انا محظوظ. Professionnel، خاطر تلقى عندنا برشا راهم في الساحه، ما ال professionnel كعيبتين وكعبه. صحيح. نرجع معك، يعني في اقرب وقت صار تحاول انك باش فما جديد. انا ما عادش تو باش ناقف، نقعد نخدم على روحي الوقفة لا، وعندي but ماشي. كل ما عندك جديد تكلمنا فادي فتحي، مرحبا بك. حتى قبل الجديد نكلمك. لا لا، مرحبا بك، اي سمعنا. نقولوا لو عشت بعدي وبعدي بعدي جيت وحبيت، ابقى افتكرني واحكي عني مهما كنت نسيت. خليني ذكرى جميلة عندك واوعى تنسى زمان، خليني ذكرى جميلة عندك واوعى تنسى زمان. ما تقولش حبي وقت عدى ويوم خلاص عشناه، قول ان حبي حب غالي بس هي حياة، وابقى افتكرني بكلمة حلوة تنسي قلبي الآه، وابقى افتكرني بكلمة حلوة تنسي قلبي الآه. خلي الفراق أجمل فراق في دنيا العاشقين، وإن حد يسألك عني قوله كنا أوفى اتنين، واللي كان حبيبي وكان حياتي وعشرة ليها سنين. Bravo bravo فادي فتحي، تبارك الله، ان شاء الله ربي يخلي لك بارك الله، الصوت، oui. تستحفظ عليه. شاء الله. اعرف بالحق oui. كيفاش تمشي في الميدان، تشد واحدة واحده، تمشي وراء وين مصلحتك، وين انت باش تكون ان شاء الله الاثنين اللي تخليك تنجح اكثر، هذاك هو البي الفايده. ان شاء الله. هاي توا قبل سنستنا الجماعة اللي يسمعوا فينا الكل في programme ستار 6، سنستهم يسمعوا مع بعضنا هكا غنايه جماعيه، سي صالح. نسمعوا. لا، نسمعوا. آه، لا. لا، ما نصنعوش ما نصنعوش. نسمعوا به، نسمعوا مع بعضنا غنية. معناها شو نسمعوا مع بعضنا؟ راه بصوتك انت زاد صالح. ليه؟ كيفاش؟ لا، شنو كيفاش؟ اليوم نحب الناس اللي ما تعرفش ال côté هذا تاع الغناء في صالح بركة تعرف، حتى كان صوتك مش طياره، لا. باهي، ما يسالش. اي، انا راهو عندي à part معناها تو ال domaine الفني والموسيقى وكذا، ليه زاد في الباك تاعي مهم خاطر القرايه. آه، oui. ثقافة وكذا. هذه خلينا نقول، انا خلينا نقول الناس يسمعوا يلزمني فينا زيد تو نتلاقى. هذه نصيحة راهي جات من ال côté الاخراج، يعني من عند والد الفنان فادي فتحي، يعني قال له بربي احرص لنا على القرايه. أما واعي واشكر بيه، القراية. واعي بيه. بالطبيعة يا ولدي. responsable. أمان. ماني الحقيقة لا غالب، راني نحب نوصل الناس يسمعوا فيا الصورة والصوت. اي لا لا، ما يسالش، لا لا، بالعكس، c'est un réflexe ياسر طيارة برشا. d'ailleurs يعطيه الصحه، على خاطر باللي قاعدين نراو فيه توا يظهر لي القراية ولات منسية شويه، le niveau intellectuel ولا منسي شويه. لا، هو مهم، يعاون. هو مهم بالطبيعه مهم. donc بالحق يعني كي تقول لي انت tu es un littéraire وقاعد تقرا en parallèle مع اللي قاعد le parcours اللي قاعد تجري فيه، vraiment يعطيك الصحه، وان شاء الله les jeunes اللي qui sont dans ta discipline، يعني في le même art، ان شاء الله تكون يبداو يسمعوا و ils sont conscients بالحكاية ذي. oui، لازم انت تختار d'accord موهبة ولا حاجة dommage تمشي فيه، ولكن القراية مهمة جدا جدا جدا. هاي حضرت ريشك الغنايه الجماعية سيدي. اي، نخليك انت تختار. اي، نختار. d'accord، انا ياسر ساعة d'abord ياسر فرحان موجود في راديو 6. تحية لل technicien اللي معانا. المخرج. تحية ليك. المرايحي. منصف المرايحي، تحية ليك، تحية للسي صالح. يعيشك يعيشك. وانت يا صالح؟ تحية متكامله. كلمة الختام تاعك شكون تحب تقدم هكا؟ انت قصت عليا مسكين. لا لا، عندي كلام وهو يعرف شنو باش نقول. انا بالطبيعة باش نشكركم، نشكر راديو 6، نشكر الضيف الكريم والاخ فادي فادي، voilà، المخرج والد فادي زاد، خاطر vraiment c'est un soutien ونحسو كي بابا كيف كيف. انت pour ton invitation، هذه مش لازم نقولوها عاد، اما قلناها. نحب نشكر surtout l'équipe اللي تخدم معايا، اللي هما زملائي واخوتي وعائلتي pratiquement، اللي هما واقفين معايا باش يوعيو برشا jeunesse، وي يعني c'est des jeunes زادا، mais عندهم حاجة اكثر من les jeunes الاخرين وقاعدين يبارتاجيو فيها، c'est très bien. يعني surtout l'équipe اللي قاعدة تعاون فيا في l'école de formation de mannequinat. انت فادي قبيلة شو؟ ازر قلت لك باش نقدم تحية للهادي قلال، ممكن هنا تفهم انه هو تفهم الوضعية ولا وضعية الفن في تونس، وخلينا نعملوا له تحيه، نغنيوا له اللي هو نعملوا ملاك يا ملاك. هاي ملاك يا ملاك. ملاك يا ملاك، انا روحي فداك، يا ريت انا معاك، ملاك يا ملاك، ملاك ليك جبين يا ملاك، هلال في السماء يا ملاك، ملاك ليك جبين، هلال في السماء يا ملاك، وعليك نظرة عين، سبحان رب عطاك، ملاك يا ملاك. Bravo bravo bravo. انتم اللي كنتوا تسمعوا فينا في programme ستار 6، نعاود نذكركم اللي ما سمعنا كصالح بركة يغني. اليوم كان معايا styliste التونسي المبدع بالحق number 1 في تونس صالح بركه، الفنان ربي يوفقك، ربي يعيشك. الفنان الشاب فادي فتحي. اليوم جانا وعنده جديد وعنده اغنية انت غير الناس، وهكا سمعوها الناس زاد. ان شاء الله تكونوا نالت الحلقة رضاكم. اخرى نتقابلوا في نفس ال rendez-vous السبت الجاي مع نص نهار. ازر يقول لكم bye bye و bon week-end. على راديو 6 FM، الكلمة ليك.